السلام عليكم متتبعي الاعزاء، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. معكم اسماء. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندير لكم حريشات على شكل بانكيك كيداروا غير بالسميده وكيجيو خفاف وهشاش كيف ما كتشوفوا. اللي بغى المقادير غادي نخليهم ليه تحت الفيديو. ندوزو دابا للطريقة. في اناء غادي نديرو بيضة، غنزيدو عليها جوج الكيسان عنبة ديال الحليب البارد ما يعادل 35 سنتيلتر، جوج المعالق كبار ديال سكر سنيده، واحد la vanille، نص كاس عنبة مع مرش ديال الزيت تقريبا 80 مليلتر، شوية الملحة. نخلطوا هاد العناصر شوية ونزيدو جوج كيسان عنبة ديال السميده رقيقه ما يعادل تقريبا 230 غرام، وفي الاخير غادي نزيدو معلقه صغيرة ديال البيكنج باودر او خميره الكيماوية، وغادي نحركو مزيان ونخليو هادشي يرتاح تقريبا 20 دقيقة بين ما ديك السميده تشرب لينا الحليب. من بعد 20 دقيقة غادي نكونوا سخنا المقله، غادي نديرو فيها جوج المعالق كبار من الخليط وغادي نسرحوهم بهذه الطريقة على شكل دائري. بطبيعة الحال غادي نديروها طيب على عافية مهيله، وغادي تاخذ لنا تقريبا دقيقة باش طيب من الجهة الاولى. من بعد دقيقة كنقلبها للجهة الاخرى باستعمال هذه الاداة لانها كتسهل العملية، والجهة الثانية تقريبا تاخذ شي 40 ثانية باش طيب. نعاودها مرة اخرى. وهذه هي الكمية اللي كنحصلوا عليها، وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى ان هذه الوصفة تكون نالت اعجابكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا معنا وديروا j'aime، وبالصحه والراحة.